لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم يوم نطوي السماء كطي السجل وعدا إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إنما إلي أنما فهل أنتم مسلمون
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما وإن أدري صدق الله